السلام عليكم. يعني هاد النهار هذا غادي نطرقو الدرس ديال الجداء المتجه، يعني بعد ما شفنا يعني الدرس ديال الجداء السلمي. يعني في هاد الحصه هادي غادي نحاول ما امكن نعطيكم خلاصه على الجداء يعني المتجه، يعني الريزومي ديالو، وغنحاول نخدمو تمرين يعني تمرين ديال امتحان وطني، يعني تمرين ديال الهندسه الفضائيه. يعني اول حاجه غادي نبداو بالتعريف ديال الجداء المتجه. يعني بعد ما شفنا يعني التعريف ديال الجداء السلمي، شنو هو الجداء السلمي؟ يعني ديال المتجهتين كيعطينا عدد. يعني الجداء المتجهي ديال يعني متجهتين، يعني من السميه ديالو باينه جداء متجهي، يعني غادي يعطينا في الاخر متجهه. ناخذ يعني كتعريف لتكون يو و في، يعني متجهتين من يعني من الفضاء. الجداء المتجه ليو و في، يعني في هذا الترتيب يو و في هذا الترتيب هو المتجهه اللي كنرمزوا لها بهذا الرمز هذا، يعني يو متجه ديال الجداء المتجه ديال يو و في، يعني الجداء المتجه كنرمزوا لها بهذا في يعني مقلوبه. والمعرف بما يلي، يعني هذا الجداء المتجه يو، يعني الجداء المتجه ديال يو و في معرف بما يلي: إذا كان عندنا يو و في متجهتين يعني مستقيمتين، يعني متجهتين مستقيمتين، فإن الجداء المتجه ديالهم كيعطينا المتجهة المنعدمة. يعني إلا كانت واحد يعني متجهتين مستقيمتين ولا منطبقتين هكا، يعني منطبقين، يعني غادي يكونوا يعني الجداء المتجه ديالهم غادي يكون كيساوي لنا المتجهة المنعدمة. إذا كانت يو و في يعني غير مستقيمتين، يعني كانت يو و في غير مستقيمتين، مثلا في هذه الحالة يو و في ماشي مستقيمتين، يعني يو و في غير مستقيمتين، فإن الجداء المتجه ديال يو و في يعني كيعطينا يعني متجهة، وهذه المتجهة كي دايره، يعني يو و الجداء المتجه ديال يو و في كيساوي لنا نسميوها متجهة دبليو، بحيث دبليو غادي تكون عمودية على يو و دبليو غادي تكون عمودية على في. هذه هي المتجهة، يعني الجداء المتجه ديال يو و في، يعني هذه هي المتجهة دبليو، يعني عمودية على يو و في، عمودية على يو و في. المنظم، يعني المنظم ديال هاد دبليو هذه، يعني المنظم ديال
الجدار المتجهه ديال يو في كيساوي لنا هو المنظم ديال يو في المنظم ديال في في السينيس ديال تيتا. وشنا هي تيتا؟ تيتا هي الزاويه المحصوره بين يو و في، يعني الزاويه قياس ديال الزاويه المحصوره بين يو و في. بالنسبه يو و في يعني الجدار المتجهه ديال يو و في راه كيختلف على الجدار المتجهه ديال في و اي و يو. يعني الجدار المتجهه ديال يو و في كيساوي ناقص الجدار المتجهه ديال في و يو. غادي نشوفوا امثله. يعني عندنا هذا معلم متعامل منظم، يعني اي جي كا معلم متعامل منظم. يعني عندنا اي عمودي على جي عمودي على كا، و جي عمودي على كا عمودي على جي، يعني جي عمودي على كا وعمودي على اي، و كا عمودي على يعني على جي وعلى اي. غادي نشوفوا الجدار المتجهي ديالهم. الجدار المتجهي ديال اي و جي، يعني جدار نعطيكم واحد يعني طريقه باش غادي يعني تشدوا هاد الجدار المتجهي ديال هاد اي و جي و كا. غنحطهم بحال هكا اي جي كا ونعاودوا واحد اي هنا، اي جي كا ونعاودوا واحد اي هنا. يعني الا مشينا في هذا الاتجاه كنديروا يعني الزائد، مشينا في هذا الاتجاه كنديروا يعني الناقص. الجدار المتجهي ديال اي و جي كيعطينا كا. الجدار المتجهي ديال جي و كا كيعطينا اي. الجدار المتجهي ديال كا و اي كيعطينا يعني كا و اي كيعطينا جي. غادي نرجعوا في هذا الاتجاه. الجدار المتجهي ديال اي و كا كيساوي ناقص اي و كا كيساوي ناقص جي. الجدار المتجهي ديال كا و جي كيساوي ناقص اي. الجدار المتجهي ديال جي و اي يعني جي و اي كيساوي ناقص كا. غادي نحاولوا نلخصوا هادشي في هاد يعني في هاد الجدول هذا. يعني هذه اي و جي و كا، وهنا اي و جي و كا. هذا هو الرمز ديال الجدار المتجهي. الجدار المتجهي ديال اي و اي يعني اي و اي راه مستقيمتين، يعني اي راه منطبقه مع اي يعني مستقيمتين. يعني اي و اي الجدار المتجه ديال اي و اي هي المتجهه المنعدمه. يعني اذا كانت اي و في مستقيمتين فان الجدار المتجه ديالهم كيساوي لنا المتجهه المنعدمه. مزيان، يعني الجدار المتجه ديال اي و اي كيساوي لنا المتجهه المنعدمه. الجدار المتجه ديال اي و جي هو شنو؟ اي و جي غيساوي لنا كا. الجدار المتجه ديال اي و كا غيساوي لنا اي و كا غيساوي لنا ناقص جي. الجدار المتجه ديال جي يعني مشينا في هذا الاتجاه غيساوي لنا يعني ناقص كا. الجدار المتجه ديال جي و جي يعني المجموع ديال جي و جي يعني جي و جي يعني مستقيمتين. يعني جي راه هي جي يعني مطابقين، يعني جي و جي مستقيمتين. يعني الجدار المتجه ديالهم غيساوي لنا المتجهه المنعدمه. الجدار المتجه ديال جي و كا يعني غنشوف هاد الاتجاه يعني جي كا غيعطينا هو اي. جي و كا غادي يعطينا هو اي. غنجيو دابا لكا. الجدار المتجه ديال كا اي يعني مشينا في هاد الاتجاه غيعطينا جي. الجدار المتجه ديال كا اي غيعطينا جي. الجدار المتجه ديال كا جي ها هو كا جي يعني كنرجعو كا جي غيعطينا ناقص يعني ناقص اي. الجدار المتجه ديال كا يعني كا و كا مستقيمتين يعني غادي يساوي لنا المتجهه المنعدمه. دابا غادي نشوفوا يعني قلنا الجدار المتجه ديال يو في كتعطينا دبل في. غنشوفوا شنو هما الاحداثيات ديال هاد المتجهه هادي يو يعني يو فيكتوريال في يعني يو فيكتوريال في اللي هي دبل في. غنشوفوا الاحداثيات ديالها. عندنا الاحداثيات ديال يو، عندنا الاحداثيات ديال في، يعني حتى دبل في تكون عندها يعني غنكون عندها الاحداثيات. غادي نشوفوا كيفاش غادي نحددوا الاحداثيات ديال هاد يو فيكتوريال في. عندنا ناخذوا يو الاحداثيات ديالها اكس يكغيك زد و في اكس بريم y بريم زد بريم. باش نحددوا الاحداثيات ديال يو
فيكتوريال في يو فيكتوريال في. كنديرو هاد جوج ديال الاعمده. في الاول كنحطو اي جي كا، اي و جي و كا، وكنجيو لهاد العمود الثاني كنحطو فيه الاحداثيات ديال يو اللي دا الاولى هنايا ديال يو اكس ايكغيك زد. كنجيو للثاني هنايا العمود يعني الثالث كنحطو فيه الاحداثيات ديال في اكس بريم ايكغيك بريم زد بريم. هذه هي المحدده ولا ديتيرمينون. كيفاش غادي نحسبوا هذا؟ كناخذوا هاد اي كنضربوا على هاد، يعني على هاد السطر اللي معها وعلى هاد العمود اللي معها. شحال غيبقى لنا؟ ايكغيك بريم زد بريم. يعني هي كنديروا المحدده ايكغيك، يعني هادشي اللي بقى لنا هنا ايكغيك بريم زد بريم، ايكغيك بريم زد بريم. كنضربوها في هاد اي اللي خدينا، كنضربوها في اي. وكيفاش كنحسبوا هاد المحدده ديال جوج راه شفتوها. كنديروا هذيك كاما ايكغيك زد بريم ناقص زد ايكغيك بريم مضروبه في اي. ملي كنجيو كنزلو للجي، كنزلو للجي كنديرو هنا ناقص. ملي كنزلو للجي كنديرو هنا ناقص. اشنو كنديرو؟ نفس الشيء، كنضربو ديما على هاد العمود الاول وعلى هاد السطر اللي مع جي. شحال بقى لنا الا حيدنا هاد السطر هذا؟ بقى لنا اكس بريم زد بريم، اكس بريم زد بريم، وكنضربوها في جي اللي خدينا ديجا. كيفاش غنحسبوا عاوتاني؟ هذه هي اكس زد بريم ناقص زد اكس بريم. عاوتاني كنديرو زائد، يعني هنا زائد ناقص زائد. كناخدو اشنو كنديرو؟ كناخدو كا. نفس الشيء كناخدو كا كنضربو ديما على هاد السطر هذا اللي معاها وعلى هاد العمود اللي معاه. شحال غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا الى حيدنا هذا تبقى لنا اكس بريم و ايكغيك بريم. هي اكس بريم ايكغيك بريم. كنديرو يعني اكس مضروبه في ايكغيك بريم ناقص ايكغيك في اكس بريم مضروبه في كا. ناخدو مثال، ناخدو مثال لتكون يو الاحداثيه ديالها ناقص جوج واحد ناقص جوج و في واحد جوج. قلنا كيفاش غادي نحسبوا هاد، يعني يو فيكتوريال في الجدة المتجهه ديال يو في كنحطو هنا قلنا اي و جي و كا. هنا الاحداثيات ديال يو اللي هي ناقص جوج واحد ناقص جوج. هنا الاحداثيات ديال في واحد جوج واحد. قلنا شنو كنديرو؟ كناخدو هاد اي، يعني كناخدو هاد اي وكنضربو على هاد، يعني كنضربو على هاد السطر وعلى هاد العمود. شحال يبقى لنا؟ يعني واحد ناقص جوج و جوج واحد. كنديرو هنا كاما ناقص، كنضربوها في ناقص. كناخدو جي كنضربو على هاد السطر الثاني وعلى هاد العمود الاول. شحال يبقى لنا؟ ناقص جوج واحد و ناقص جوج واحد مضروبه في جي زائد. كناخدو نفس الشيء كا كنضربو على هاد، يعني كنضربو على هذا وعلى هذا. شحال يبقى لنا؟ ناقص جوج واحد واحد جوج ناقص جوج واحد جوج مضروب في كا مضروبه في كا. نفس الشيء كاما غنشوفو شحال غتعطينا. واحد في واحد هي واحد ناقص مضروب في الناقص هي زائد ناقص، يعني زائد جوج، يعني جوج في جوج اللي هي 4، يعني واحد زائد 4 هي 5 اي. ناقص جوج في واحد، ناقص جوج مضروبه في واحد، ناقص يعني ناقص في الناقص هي زائد جوج، ناقص جوج زائد ناقص جوج زائد جوج غتعطينا زائد صفر جي زائد. غنديرو هنا ناقص جوج مضروب في جوج هي ناقص 4، ناقص 4 ناقص
ناقص واحد هي ناقص 5 ك، ناقص 5 ك. إذا كتساوي لنا هي 5 إي ناقص 5 ك. يعني هذه هي، شوف هذا هنا، يعني 5 إي ناقص 5 ك. يعني هكا كنحسبوا الإحداثيات ديال U فيكتوريال في. غادي نشوفوا التطبيقات ديال هذا الجداء المتجه. تطبيقات الجداء المتجه. تطبيقات الجداء المتجه. ناخذ هاد متوازي اضلع ليكن A B C D متوازي الأضلاع. متوازي الأضلاع. بغينا نحسبوا يعني A B فيكتوريال A C، هنا تعطينا واحد المتجهة اللي هي A B فيكتوريال A C. يعني قلنا الجداء المتجه ديال A B فيكتوريال A C هي واحد المتجهة اللي عمودية عليهم جوج. بغينا نحسبوا المساحة S، مساحة متوازي الأضلاع A B C D. المساحة ديال متوازي الأضلاع يعني A B C D هو المنظم ديال الجداء المتجهة ل A B A C. وبغينا نحسبوا عاوتاني مساحة هذا المثلث A B C D. اشنو هي مساحة المثلث A B يعني A B C؟ مساحة المثلث A B C هي النص ديال المساحة ديال هاد يعني متوازي الأضلاع. يعني شحال غتساوي لنا مساحة المثلث A B C S A B C هي المساحة ديال متوازي الأضلاع مقسوم على جوج اللي هي المنظم ديال A B فيكتوريال A C مقسوم على جوج. هذه التطبيقات ديال هاد الجداء المتجه. غنشوفو عاوتاني إذا كانت A و B و C غير مستقيمين، يعني نقط غير مستقيمين، يعني هادو نقط ماشي مستقيمين، مكيديروش نفس المستقيم. هاد يعني A B فيكتوريال A C، يعني شنو هو الوضع النسبي ديالها مع هاد A B C؟ يعني كل
ثلاثة النقط غير مستقيمة في الفضاء كيعطيونا مستوى، يعني كيعطيونا هذا المستوى، يعني مستوى A B C، يعني هذه المتجهة A B فيكتوريال A C غادي تكون عمودية على هذا المستوى A B C، يعني غتكون متجهة منظمية على المستوى A B C، يعني فإن A B فإنها تكون مستوى A B C، بحيث هذه المتجهة A B فيكتوريال A C منضمية عليه. بحيث يعني قلنا A B فيكتوريال A C، يعني هذه المتجهة A B فيكتوريال A C منضمية عليه. غادي نشوفو ليكن D مستقيم مار من واحد النقطة A و U موجهة له، و M نقطة من الفضاء. ها هو مستقيم D، ها هي النقطة A، ها M، ها المتجهة U الموجهة المستقيم يعني D. بغينا نحسبوا المسافة بين M و D. ها هي المسافة بين M و D، هي المسقط العمودي، يعني هي المسافة M، يعني هي المسافة MH. المسافة يعني لا ديستانس بين M و D كتساوي لنا هو المنظم ديال A M فيكتوريال U على المنظم ديال يعني تقريبا هادشي اللي كاين في الجدار المتجه، يعني هادو هما الخصائص الاساسيه اللي كاينين في الجدار المتجه. غادي نشوفو نخدمو واحد التمرين هو يعني التمرين ديال الامتحان الوطني ديال 2018 الدوره العاجله، وغادي يعني راه فيه هادشي غادي نحاولو نطبقو فيه هادشي ديال الجدار المتجه. قبل ناخدو تمرين نعتبر نقاط A الإحداثيات ديالها هي 0 ناقص، و C الإحداثيات ديالها هي ناقص 3 ناقص 1 و 2. أولا بين أن AB فيكتوريال AC كيساوي لنا هو 2I زائد 2G زائد K. B زائد ناقص 23 كتساوي لنا
صفر. ألف بين أن أوميغا واحد صفر واحد مركز اس وشعاع ار كيساوي لنا 5. بين ثالثا بين أن إكس إكغيك واحد زائد جوج تي واحد زائد تي بحيث تي كينتمي لنا الآر تمثيل بارامتري المستقيم دلتا المار من أوميغا والعمودي على أ بي سي على المستوى أ بي سي. رابعا هذه ثالثا ألف باء حدد إحداثيات نقطة تقاطع دلتا و أ بي سي. رابعا تحقق أن مسافة أوميغا على أ بي سي كتساوي لنا 3 و أن أ بي سي يقطع اس الفلكة اس وفق دائرة سي مركزها شعاعها هو ار كيساوي لنا 4. يتم تحديد مركزها. خامسا لأن هذا السؤال مكاينش غادي نزيدو احسب مساحة المثلث أ بي سي. غادي نحاولو نجاوبو على هذا التمرين هذا. أول حاجة هنايا يعني السؤال الأول بين أن جدول متجه أ بي فيكتوريال أ سي كيساوي لنا جوج إي زائد جوج جي زائد ك. أول حاجة نحسبو الإحداثيات ديال أ بي والإحداثيات ديال أ سي. لدينا شنو هما الإحداثيات ديال أ بي؟ هو الأفصول ديال بي، يعني الأفصول ديال بي ناقص الأفصول ديال أ. الأفصول ديال بي هو واحد ناقص صفر هي واحد. الأرتوب ديال بي ناقص الأرتوب ديال أ ناقص جوج ناقص جوج هي صفر. وديال يعني الأنسوب ناقص 4 ناقص جوج هي ناقص جوج. أسي الإحداثيات ديال أسي نفس الشيء، الأفصول ديال سي ناقص الأفصول ديال أ ناقص 3 ناقص 1 ناقص جوج هي ناقص 1 زائد جوج اللي هي 1 جوج ناقص جوج هي 4. إذا أ بي فيكتوريال أ سي قلنا غادي يساوي لنا نحطو هنا إي جي ك. نحطو الإحداثيات ديال أ بي هنايا الأولى يعني 1 0 ناقص جوج، وهنا الإحداثيات ديال أ سي ناقص 3 1 4. شحال كتساوي لنا؟ قلنا كان إي هنا إي اشنو كنضربو على هاد السطر الأول والعمود الأول غيبقى لنا 0 ناقص جوج 1 4 ناقص
هنا جي كناخدو جي كنضربو على السطر اللي فيه جي، يعني السطر الثاني والعمود الاول. بقى لنا واحد ناقص جوج، واحد ناقص جوج، وناقص ثلاثة أربعة، ناقص ثلاثة أربعة، زائد هنا ك غنضربو على السطر اللي فيه ك هنا هو، والعمود اللي فيه ك، يعني تبقى لنا واحد صفر، واحد صفر، و ناقص ثلاثة واحد، ناقص ثلاثة واحد. غادي نحسبو صفر في ربعة هي صفر، ناقص جوج واحد هي جوج إي، ناقص واحد في ربعة، واحد في ربعة هي ربعة، ربعة ناقص جوج ناقص ثلاثة هي ناقص ستة، ربعة ناقص ستة هي ناقص جوج، مع هاد الناقص غتعطينا زائد جوج، جوج جي. نفس الشيء هنا واحد في واحد زائد واحد في واحد هو واحد، ناقص صفر في ثلاثة هي واحد، زائد ك. لدينا يعني لقيناها كتساوي لنا جوج إي زائد جوج جي زائد يعني زائد ك. قال لك بين أن جوج إكس زائد جوج إكغيك زائد زد زائد ستة كتساوي لنا صفر، معادلة ديكارتية الأ بي الأ بي سي. كما قلت لكم يعني قبل قليل أن أ بي فيكتوريال أ سي راه غتكون عمودية، يعني غتكون عمودية على المستوى أ بي سي، يعني غادي تكون متجهة منضمية عليه، يعني كتخالف لنا الصفر. لدينا شوف بعدا أنهم غير مستقيمتين النقط، لدينا أ بي فيكتوريال أ سي كتخالف لنا المتجهة المنعدمة، إذا فهي متجهة منضمية على المستوى أ بي سي. إذا غتكتب لنا على شكل جوج، ناخدو هاد جوج يعني جوج إكس، يعني معادلة ديال أ بي سي جوج إكس زائد جوج اللي كاينة ماشي جوج إكغيك زائد واحد زد، يعني زائد زد زائد دي كيساوي لنا صفر. هنا يعني اللي مع اكس، يعني اكس وكريك وزد هما الاحداثيات ديال المتجهه المنضبيه، يعني ا و بي و سي، يعني ا و بي و سي، يعني جوج واحد. بقى لينا هذا الدي كيفاش غادي نحدوه؟ الدي كيفاش غنحدوه؟ غناخدو واحد النقطه كتنتمي لنا، ناخدو واحد النقطه اللي هي سهله. هنا مثلا خذوا مثلا ا و بي ولا سي كتنتمي لنا ا بي سي، يعني كاينه ا كاينه بي كاينه سي، كناخدو وحده وكنعوضو بها. ناخدو حنا ا، لدينا أ تنتمي إلى أ بي سي. إذا غادي نعوضو بالإحداثيات ديال أ، يعني جوج مضروبة في صفر زائد جوج مضروبة في ناقص جوج زائد ناقص جوج، نعوضو زيد بناقص جوج زائد دي كتساوي صفر. إذا جوج صفر هي صفر، جوج في ناقص جوج هي ناقص ربعة، ناقص جوج هي ناقص ستة. إذا ناقص ستة زائد دي كتساوي لنا صفر، ومن دي كتساوي لنا ستة. إذا أ بي سي، يعني دي لقينا أ بي سي المعادلة ديالو هي جوج إكس زائد جوج إكغيك زائد زد زائد ستة كتساوي لنا صفر. يعني هادو السؤال الأول. السؤال الثاني غنشوفو السؤال المهم، يعني باش نبينو ان اس نحدو، يعني قالوا لنا هنا ان اس في الكا، يعني اس في الكا. اشنو غادي نديرو؟ غادي نحدو المركز ديالها والشعاع ديالها، يعني نحدو المركز ديالها والشعاع ديالها، يعني كما شفنا، يعني شفنا البارح كيفاش غادي نحدو المركز ديالها. المركز ديالها هو اوميغا، هو ناقص ا على جوج ناقص بي على جوج ناقص سي على جوج. اذا اوميغا
شحال هي هي لما اكس، يعني ناقص جوج ناقص جوج هي جوج على جوج هي واحد. اشنا هي يعني اشنا هي بي هي اللي مع إيكغيك. كاين هنا شي إيكغيك؟ ما كاينش، يعني صفر مقسوم على، يعني صفر مقسوم على جوج عطينا صفر. اشنا هي سي؟ هي هو العدد اللي كاين مع زي، يعني هو ناقص جوج، وناقص سي هي ناقص جوج هي جوج مقسوم على جوج هي واحد. وشعها هو قلنا شحال كيساوي؟ جذر مربع أ أس 2 زائد أ أس 2 زائد ب أس 2 زائد س أس 2 ناقص 4 دي 4، يعني دي هو ناقص 23. أ أس 2 هي ناقص جوج أس 2 زائد صفر أس 2 ناقص يعني زائد ناقص جوج أس 2 ناقص 4 مضروب يعني في ناقص 23. شحال كيساوي لنا؟ مقسوم على مقسوم، هادشي كلشي مقسوم على جوج، يعني كيساوي لنا يعني 4 هادي 4 هنا 4 يعني 4 ناقص 4 يعني مضروبة في ناقص 4 مضروبة في 23 غادي تعطينا هي 92 مقسوم على جوج كتساوي لنا 8 زائد 92 هي جذر 100. جذر 100 هي 10 مقسوم على جوج هي 5. إذا ار كتساوي لنا 5. بين أن هاد إكس كيساوي لنا 1 زائد جوج تي، إكغيك كيساوي لنا جوج تي، و زد كيساوي لنا 1 زائد تي، بحيث تي كيساوي لنا ار تمثيل بارامتري المستقيم دلتا المار من أوميغا والعمودي على أ بي سي. باش إلا كان ناخدو هذا هو أ بي سي، ناخدو هذا هو أ بي سي. هذه هي أوميغا، هذا المستقيم دلتا يعني عمودي على أ بي سي. يعني إلا كان عمودي على أ بي سي راه المتجهة المنظمية ديال أ بي سي غتكون موجهة للدلتا، يعني غادي تكون موجهة للدلتا. اشنا هي المتجهة المنظمية ديال أ بي سي؟ هي أ بي فيكتوريال أ سي. لدينا ثالثا ألف، لدينا دلتا عمودي على أ بي سي. إذا المتجهة أ بي فيكتوريال أ سي موجهة لدلتا ومار من أوميغا. إذا إكس إكغيك زد. هنا شنو كنديرو؟ الإحداثيات ديال النقطة اللي كيمر منها. اشنو كيمر من أوميغا؟ الإحداثيات ديال أوميغا 1 0 1، يعني 1 0 1 زائد الإحداثيات ديال المتجهة، يعني المتجهة هنا الموجهة، يعني هي أ بي فيكتوريال أ سي. أ بي فيكتوريال أ سي الإحداثيات ديالها هي جوج واحد، وكنضربو هنا في تي، هاد المتجهات في تي، بحيث تي كينتمي لنا الآن. يعني تعطينا هي 1 زائد جوج تي، 0 زائد جوج تي هي زائد جوج تي، و1 زائد 1 تي هي 1 زائد تي، يعني هو هذا. قال لك حدد إحداثيات اش بي. لنحدد اش هي التقاطع ديال دلتا و أ بي سي. قلنا التقاطع ديال دلتا و أ بي سي. اشنو غادي نديرو باش نحددو التقاطع ديال دلتا و أ بي سي؟ يعني شنو غادي نديرو؟ غادي نهزو الإحداثيات ديال هاد
تمثيل بارامتر ديال ثيتا اكس يكغيك و زد غادي نعوضوهم في المعادله ديكارتيه ديال المستوى ا بي سي اللي نعوض اكس و y و زد. اكس باش غادي نعوضوها واحد زائد جوج تي، و y باش غنعوضوها يعني هنا على التوالي بي واحد زائد جوج تي، و y غنعوضها بجوج تي، و زد غنعوضها بواحد زائد تي في المعادلة ديكارتية ل ا بي سي. فنحسب غنعوضو يعني عندنا هنا جوج اكس، غنعوضو اكس واحد زائد جوج تي زائد جوج إيكغيك هي جوج تي زائد زد كتساوي لنا واحد زائد تي زائد ستة كتساوي لنا صفر تكافي جوج زائد ربعة جوج في واحد هي جوج زائد يعني جوج مضروبة في جوج تي زائد ربعة تي، هنا زائد جوج في جوج تي هي زائد ربعة تي زائد واحد زائد تي زائد ستة كتساوي لنا صفر. عندنا ربعة تي زائد ربعة تي هي 8 تي زائد تي هي 9 تي 9 تي. عندنا جوج زائد واحد هي 3 زائد 6 هي 9 كتساوي لنا صفر تكافي يعني تي غادي تساوي لنا ناقص 9 على 9 اللي هي ناقص واحد. إذا اش يعني جبنا هنايا 9 هنا ولات ناقص 9 قسمنا على 9 هي ناقص 1. اشنو غنديرو بهذا التي هذا اللي كيساوي لنا ناقص 1 اللي لقيناه؟ غنمشيو نعوضوه في التمثيل البارامتري يعني في التمثيل البارامتري ديال يعني ديال دلتا. اشنو غادي نلقاو؟ يعني الا عوضنا تي بناقص 1 يعني واحد ناقص واحد زائد جوج في ناقص 1 هي واحد ناقص جوج هي ناقص 1. جوج مضروبة في ناقص 1 ناقص جوج. واحد ناقص واحد هي صفر. هادو هما الإحداثيات ديال اش. تحقق من أن مسافة أوميغا على أ بي سي كتساوي لنا 3 4 دي ديال أوميغا على أ بي سي شحال كتساوي لنا؟ يعني شفنا البارح العلاقة كنديرو القيمة المطلقة كناخدو الإحداثيات ديال أوميغا يعني كناخدو الإحداثيات ديال أوميغا كنعوضوهم في المعادلة الديكارتية ديال المستوى أ بي سي. يعني الإحداثيات ديال أوميغا هما واحد صفر يعني واحد صفر يعني واحد يعني شحال غيتساوي هنايا؟ نعوضو هي جوج مضروبة في واحد زائد جوج مضروبة في صفر زائد واحد زائد ستة مقسوم على اش؟ جذر مربع ديال أ أس 2 يعني جوج أس 2 زائد جوج أس 2 زائد واحد أس 2 يعني جوج أس 2 زائد واحد أس زائد جوج أس 2 زائد واحد أس 2 شحال كتساوي لنا؟ جوج في واحد هي جوج زائد واحد هي 3 زائد 6 هي 9. جذر القيمة المطلقة ديال 9 هي 9. وهنا شحال تعطينا؟ جوج أس 2 هي 4 زائد جوج أس 2 هي 4 4 زائد 4 هي 8 زائد واحد هي 9. جذر مربع 9 هي 3. شحال هي 9 على 3؟ 9 على 3 كتساوي لنا 3. هاي مسافة ديال أوميغا على أ بي سي كتساوي لنا 3. واستنتج أن أ بي سي يقطع اس وفق دائرة سي. شو هو ا؟ كيساوي لنا 4 ونحدو المركز ديالها. شفنا البارح يعني الوضع النسبي ديال مستوى وفلكة مستوى وفلكة. يعني هنا المسافة لدينا يعني لقينا المسافة بين أوميغا و بي والمستوى أ بي سي يعني المسافة بين أوميغا والمستوى أ بي سي كتساوي لنا 3.
واش صغر من الشعاع ديال اس ولا كبر؟ لدينا مسافة أوميغا على لا ديستونس ديال أوميغا ولا مسافة أوميغا على أ بي سي كتساوي لنا 3 أصغر من الشعاع اللي هي ار اللي هو 5. إذا أ بي سي المستوى أ بي سي يقطع اس وفق دائرة سي شعاعها ار. قلنا شحال كيساوي جذر مربع، يعني الشعاع ار أس 2 ناقص هذا دي أس 2. دي أس 2 شحال كتساوي لنا؟ 25 ناقص 9، يعني 25 ناقص 3 أس 2 اللي هي 9 اللي كتساوي لنا يعني جذر 16 اللي هو 4 وفق دائرة شعاعها ار كيساوي لنا 4. بغينا نحددو دابا المركز ديال هاد الدائرة. المركز ديال هاد الدائرة غادي نعطيكم واحد الرسم توضيحي هنا. هادي هي أوميغا، ناخذ هذا مستوى مهم. هذا مستوى، يعني المستوى هذا هو مستوى أ بي سي تيقطع هذا هو الشعاع ار. يعني قلنا المستوى أ بي سي كيقطع لنا يعني اس وفق دائرة المركز ديالها هو والشعاع اللي راه حدناه. يعني يكفي نحدو يعني نحدو المركز ديالها. دابا كيفاش غادي نحدو المركز ديالها؟ اشنو هو هذا المستقيم اللي كيمر من اوميغا وعمودي على شنو هو المستقيم اللي كيمر من اوميغا وعمودي على المستوى ا بي سي؟ هو دلتا اللي ديجا حسبناه ولا اللي ديجا حددناه. هاد النقطة هادي هي المسقط العمودي ديال اوميغا، يعني المسافة اوميغا، المسافة بين اوميغا و بي راه هي هاد المسافة اوميغا اش. يعني راه ديجا يعني حددنا يعني الاحداثيات ديال المركز. يعني المركز الاحداثيات ديالو ولا اشنا هو المركز؟ هو المسقط العمودي ديال اوميغا على المستوى ا بي سي. اشنا هو المسقط العمودي ديال اوميغا على المسقط العمودي ديال اوميغا على ا بي سي؟ هو التقاطع ديال دلتا و بي. لدينا مركز الدائرة ينتمي إلى المستوى A B C و دلتا. إذا H هو مركز الدائرة C. H هو مركز الدائرة C. السؤال الخامس، يعني هذا غير زدتو هنا ما كاينش في الامتحان، ولكن مزيان باش تعرفوا كيفاش كنحسبوا المساحة ديال المثلث A B C. قلنا اس خامسا اس A B C كيساوي لنا المنظم ديال A B فيكتوريال A C على جوج. شحال كيساوي لنا المنظم ديال A B فيكتوريال A C؟ A B فيكتوريال A C، ها هي A B فيكتوريال A C المنظم
ديالها هو جذر مربع ديال ا أس 2 زائد ب أس 2 زائد سي أس 2. هي جذر مربع جوج أس 2 زائد جوج أس 2 زائد يعني واحد أس 2 على جوج اللي كيساوي لنا جوج أس 2 4 زائد 4 هي يعني 8 زائد 1 9 جذر مربع 9 3 كتساوي لنا 3 على جوج. هادشي هو اللي كاين يعني في الهندسه الفضائيه. حاولوا تخدموا دابا دوك التمارين كلشي ديال الامتحانات الوطنيه، يعني هادشي اللي غتلقاو هادو هما النماذج ولا هادو تقريبا الاسئله اللي كنحطوا في الامتحان الوطني. دابا ما عليكم الا تخدموا يعني التمارين ديال الامتحانات الوطنيه. اللي عنده شي استفسار ولا اللي خدم شي سؤال ولا شي تمرين ولا شي تمرين كيما كان ولا عنده شي ملاحظه ولا خدم قلت لكم التمارين ممكن يصوروا ويصيفطوا ليا وغادي نصحوا لكم. مرحبا بكم في اي وقت والله يوفقكم. غادي نحاولوا ان شاء الله ننتقلوا للدرس ديال التكامل ولا الحساب التكاملي، ومن بعد غادي نشوفوا الاحتمالات. يعني بقاو لكم جوج دروس يعني في هذه الدوره هذه، والله يوفق الجميع.